أكد مدرب الوداد الرياضي أن النهضة اللي شهدتها كرة القدم المغربية في السنوات الأخيرة تعطي جرعة أكبر من الثقة لفريقه في نهائي دوري أبطال إفريقيا، معترفا في الوقت نفسه أن أكبر حافز في مثل هذه المناسبات هو التتويج باللقب في آخر المطاف. وقال المدرب البلجيكي في الندوة الصحفية التي تسبق ذهاب نهائينا العصبة أمام الأهلي المصري: المغرب وخاصة الملك محمد السادس استثمروا كثيرا في البنية التحتية الخاصة بكرة القدم، وحينما تقوم بذلك فإن مستوى اللعبة يرتفع بكل تأكيد. وزاد: كذلك المنتخب المغربي قدم أداء ممتازا في كأس العالم، وهذا ربما يمنحنا قليلا من الثقة الإضافية في النهائي لأنك تشعر بقوة أكبر مقارنة بالماضي، لكن في جميع الأحوال التتويج باللقب هو أكبر حافز أكثر من أي شيء آخر. وأضاف لسياق آخر: ما هي النتيجة التي تتمناها في الذهاب؟ انتصار ب5-0 لصالحنا، ربما أحلم، لكن في الواقع فوز أو تعادل أو حتى هزيمة بنتيجة صغيرة لن يزعجنا، لأننا ندرك حجم المساندة الجماهيرية التي سنحظى بها في الإياب من طرف صارنا وقدرتنا على قلب الأمور. اشترك في القناة لمشاهدة المزيد من الأخبار، وقم بتشغيل الإشعارات، واترك إعجابا وتعليقا لمساعدة القناة. شكرا لك على المشاهدة، ونراكم في المرة القادمة.